ماتشون نربش علينا تديك از بوتاس كم زكوايت بوتاي لا انا خليت قطموني يوم اب كم زبوتا اقشقش زبلني لا بزي على تمشان زبوتا زي سوري جم بتحيت لو نربش معنا مو نيوردا سمعوا ماشي نيوردا تزارب دولار ثانك يو جايز بهزبي تتعوتوا بهزب نصاتا كنا زينا يقاطم اندي جماعه معاري ماشي مان هيتكاودو you know انا هون كدوي خواني بارشي ماتشوكا ماتشكم لسكم جايسي كل زرعكم مسيكا حسكم طلطلالكم ما تخير تديكم عفكم قدمكم كاب تخفتوا ينو قدم رجع بالو تراجعكم سمعوا كلكم يقباكم السمعكم ما جالش اشعوا تزاربوا يقباكم لنا سمعواني ورتي ثانك يو ايا باي ذا واي حج مسبارچ تراخيبنا مالتي اقاطام بوشت عليلنا كل ነገር ጉዳይ ዝተፈጸመ ናይት ማለት ነው በርምት ማለት بعدمت ما زغاطمه مالتيو اغاطامي ناي حرقان ينيرو and بحفديها تغيره اش سوري ما عارف اوكي اتصلي ناي كمز ناي محراق قلمل سمعيتاتكم تاسل زنبرئي and نخلاتكم كان سوري بلوكم مالتيو انا مبارچون كان ترادادي نخلت غداي فتحنا يلنا Yes sir guys إذا ودي بزح تمكرو نمكورينا تايدا بحاوي كتبس على كم جولد you know Yes sir نخيدنا حاجة نوتينا تديك سوني guys تخيفوا كلكم تريوا لكم تبي على حديرة كمان ما يلا مستي يمشون Okay guys أنا ثلاثة family مالتيو Yes تايد مسيركم يا حوات كنا علينا anyway مساخوينا بزحنا قتاشم هنقبينا ابقى تصالي ماتشكم خالي قلنا انا كتبا سايتو يقولكم بزحت سبات رئيه ترديكا بزحت سبات تصحفوا ولا انا تفوتوا يكونوا عاي تفوتنينا وطبع يكونن قدم تسمع قبك خاب كلتا بحدا سايد جاكم كان نسمع حسيقه تزارب ترديكا مجمع سمع فتنوا شعوب مجرشا سمعكم تزارب ماتي ماتشكم يرد عيني تنكيشي يو جايز اي كيسيا يماتش كمان anyway يا سامعهم ولهم ان تي فيديوهات كاني تقراري صقل زمت زلو تخيلكم مالشو اغاطامي ولا انا نو علي دقي مخصوم عقله دسا يبلن نزل يጨنقنا له and ولا فاميلي ناتيون بز 5 فيديو مالتي دنجي صمناتي فاميلي ولا ان انا صبق الله املاخ يمسكن كل تي فيديوهات زلها تدمسسوا خدس يبلن مالتي كلاتكم مالتي يوتيوب فيديوهات زلو تقراري صقله مصي زلو ب دلت لي يدل مالتي خططف لي تطف دس يبلني Thank you subscribe من يتلس بعلم دو كله سبسكرايب داغوركم اوكي يا في لي اكشلي بعلم يا رب يا سبي عزات يوتيوب ولا بستور خطوه اندي رأيا انا بلك الله كم دي زايب تحنو غوم تحفر قليله يوم زوم تحفر سي سريح له او بستور خطوه ده حريا اسمعها بحقي بونا تمي تقراديم كديم فرادي له بك ان شاء الله تتعويتكم له في لا تعتقد من سايت راس امان دي حاجه كياري انا بحق نيني دحان او بستور خطوه انا بدي حسوا له مسلك سدل كافرين سندينا زي انا اقول لكم جوجو ولا لا هذا كده كم جوجو زي انا اقول لكم انا بارتي اجازا عندي موسيقى يسمعنا رئيسي وا تعارقهم قال بس ولي نوت امتي يسمعنا رئيسي ياخذ معهم لي بس انا حاول ياخذ معكم اسمعنا هسي Let's go guys نغيد Thank you تبعت باسيا تتعرق لنا ولا يسقى حساب ساي سبعتنا تطلع ولا يسقى تتعرق لنا علل بلم بارتي ولا تادك ايرك نورمال يا مستدر Yes guys ما تشوفوا ما زي عندي بابا اسمعنا لكم كم زي قالك اخي تمر بارتشي انا عاد امرون سادي معي جمنا وحتستي جمنا وحتي لينغو تحنقرني يوم حدا ما عرفتش جايس انا خيد لكم نبزق بنا بحدا كيدنا ان يمشي باري كم زي بارتشي لا بتاعت سوي انا عم يجي دحان نمرعوكم هنا هيجي خزاروني شي دحان ابلاي هيجي ابي كذا خذ لكم ده بتاعهم يا تايبر كان كوجو حسكات رحمه تخشي
1 minute. اوكي هي ولا حويت هيدا تعاركم يا حجي ترددنا لنا كل قد فتحنا ينا خلنا ما يعني زي فتح زي بالله عكل التوسم نور فتح زي بالله نعم ناخذ ولا تتفتح ناسين من ولا تتفتح ناس ناسين متن بسخم دا تتصلل مبره انا نقول جنز مالكو صبوينا حجزنا يردو انا نقول جنز مالكو ما يكون نوش لانه تفيديو تاتي حجنا عي دعمي افكت ستريس كير لينا ولا ايام فيديو تفيديو تقراري زمت قال ملا ان شاء الله ولا حد فاميلنا تجلس وابدعم تجنقم تايد نجر قال ملا لو متردحاني تاخونكم دو تاخونكم دو يا وجع عرقي حساب لا يلن مش غير مساي سوبر انتوا بحفشاو دحرتاتكم كنزاراربنا خاب وصاكم دحان نورمال اسخ خاني طوعي سباي داخ حس زلخي اي چنق فرش تردخني مسحق هاتي انا سبت خاتات لي فلت مش نبارك بتاعت وين زكاتات تردخني بقى دسستا كتر لكي ناو تصيلم نام ملك نام قال فان ناو يتخدي كل عين تاكل الذي ترى قلابه اجا مس عندهم كباسركي تردخني مستعط ما عند باس لهم اجا مش بوزين عندي عزق متصاني مساي تعجبن سمعوا جايز ان انا بدكم بوتا سوي صبينا له بليز جايز ده حالته مليسنا لكم عطو بقى قجاو حاوتين لكم كميت قداي كمي قالكم تملسكم كزارابا سويلكم تقولنا زارب ده وداي عتفلح لا هجي كونن هجي كيدو افتسرح خام بمصا انا ون كمجان تدانيكم نزارب ولا اف كوننا لي تردخاني بقى عامشر قلت حاول هو تمع اف عايزون نزارب بارك امسكن نقول انا ناكم ريسبكت يمصي تردخاني ابكا نقول جمس كنوا غزا حتي مصيو ده حق نزارب من هجوت ودحن كيف ربي تهاويكم اوكي يا سب سلازلنا يسبال لنا ساساي سبيناو بطعم دس يلن سلازل ده حق نزاربنا انا صبق الله يا مسبارچ خاطردادينا تغداي زنبره كله فتحنا يينا برانك يعني رامش يسر ما يزعركي جن فتحنا يينا ترى كرا مره اوكي سوي تفتحهم قال عينت تفاتيحها طبو قاطمي اب وردهم قاطمندي نسوم قد قريتاتكم ابزمتكم منبر بوش بقى عندي حاجه اتخيدل ماشي حجي نايبه حكي حجي نابلو بهم تميتكم صباح نقول انا ما نوت تحزنا عارفنا شمس ولنا حجي انا زدلي تي فيديوهات قال ملا ولا كلكم مالتي بليز كم قال انسيتي بتحتنا حتىكم الله بقى ጉዳይ ተስተኻኺሉ አጋጣምናይ እንትን ይነሩ انا بحرق انقل ملايهم انتاتي لتزاربنا توصلي ማለት ነው ናይ ماشي بوغن كفرينس ያለው ሸር ብሎ ነው ከዛርቦ መخلي ካሮውና يا تخيلكم يا تخيلكم ምንም ግባ አይከል ዝወጽ ኦሬዲ ወጽ ግን ተخيلكم አውጽዋ ኖርማሊ دي كان تحت تخيلكم كبوست كا لايك ركيك باس منم تروحوا ነገር የለውን ኖርማል ግን ኖርማል እንደحد تخيلكم كا ናይ መቸኻ ፊል ዓርከይ እና ዝኾነ ቦታ አሎ ንወጻለና እሺ ማهم تعاركم يتكم تحازو يتكم تحازو give me 5 bro now listen no حجي حمش دورا قال اختي بلدي عليها ها هو حمش تعبتسي كجابط علون ام جانا انا ما تعرق يتقدم يا سلام دو خمن ياهم بارچنا اوريدي ابز تكتاتلو زلكم كلكم مالتي انا خبل زدلي بيوردي وكيله يا كل ነገር ኤክስፕሌን ምግባር ንዓም ንኽብላዮ ማለት እዩ እና ከም ጓል ንስተይቲ መጠን ኣፌክት ስለዝገብራ ኢን ፊውቸር ቤተሰብ ኣብ ዓዲ ዘለው ገለ ክሰምዑ ተለው ካሊእ ነገር ገይሮም ስለዝርድእዎ እቲ ቪድዮታት ቀዲሕኩሞ ዘለኹም ኩሉ ደምስስዎ ኦሬዲ ንኽልተ ሰብ ዝምልከት ዝኾነ ፕራይቬት ነገር ሙፁኡ ጽቡቅ ኣይኮነን ኣይኖ ነጊረ ያንም ግን ሓንሻ ተጋጋይ ኣውፅኣቶላ ግን ፕሊዝ ኩልኹም ንዓም ብብዙሕ ነገር ኣፌክት ስለዝገብር ኣብዚ መፂና ኤክስፕሌን ክንገብረ ይንኽእልን ኩሉ ነገር እንታይ ይመፅእ እንታይ ትበሃለላ ብውሽጢ ገለና ኩልኹም ተኽኢልኩም ከም ሓፍትኹም ንዓ ሓሲብኩም ደምስስዎ እዚ ናይ ህይወት ጉዳይ እዩ ካልኣይ ካኒ ኣብ ደቂ ሰባት ምባኣስ ምትዕራቕ ዘሎ ነገር ኢና
ብባዕሎም ብውሽጢ ተዘራሪቦም ክገብርዎ ዝደልዩ ነገራት ክገብሩ እዮም እስኹም መፂኹም ኣብዚ ዋዕዋዕ ይትበሉ ደቂ ኣንስትዮ ኣሕዋትና ንኸምኡ እየን ናብ ሕማቕ ነገር ዝበፅሓ ነብሰን ከጥፍኣ ዝኽእላ ምናምንና ብኢሞሽናል ኮይኑ ዝፍጠር ነገራት ንሕና ኣብዚ መፂና ዋዕዋዕ ክነብሎ ተለና ፅቡቕ ስለዘይኮነ ፕሊስ ኩለኹም እቲ ቪድዮ ቀዲሕኩምዎ ዘለኹም እና ፖስት ትብልዎ ዘለኹም ኣጥፍእዎ ኢኹም ያ ንስዮር ድሓት ታይስከ ሕጂ ኣብ ቲክቶክ ገለ ማለት እዩ ወላ ባረቹ ክትመሃሩ ኣለኩም ኣብዚ ጂ ኢትካ ጠቢኻ ወይ ድማ ኢዶም ጠመ ይኩና ክነውፅኦ እቲ ቪድዮ ብሕልንኦም እዮም ክወፅኦ ግን ኣብዚ ትፈልጥዎ ዘለኩም ኣብ ቲክቶክ ኣብነት ሕልናኮይለን ፊልድ ዓርኪ ባዕልኻ ዘውፅኻዮ ሰብ ክበልካ ይኽእል እንተዲኻ ግን ኣይክበልካ ኒሳ በቃ እታ ጉዳይ ያ ቀዳመይቲ እስኹም ይኹም ትገብሮምና ዝግባእ ካብቲ ሰብ ከም ዝግበር ትብሎ ተቀዳማይ ጌጋ ብኣኹም ስለተጀመረ ብኣኹም ትፈትሕዎ እስኹም ናይ ሸር ከዓ ማሺ ተውፅሞ የውፅዎ ኣይውፅዎን ከዓ እንታይ ሞ ትብሎም ስለዚ ከምዚ ካልኣይ ግዜ ጌጋ ክደግሙ ይብልኩም እናትኩም ፕራይቬት ሂወት ኣብ ውሽጢኹም ማኪና ኣኡመ ፅንሐኒ እንደበልና የስ ኦኬ ሰር ባይዘወይ ከም ግበር ድራ ሕጂ የርዲ ኣይትናእሲ ኣብ ዝኾነ ነገር ገለስ ኣብ ውሽጢ ክግበር እያ ወይ ኣብ ውሽጦም ጌርኩም ጉዳይ ከምዕፀዎ ስር ያ ሓቂ ኸኢኻ ያ ባይዘወይ ናይ መቸኹም ተዘናግዑ በቃ ምሽ ተረኸበና ንዕን ተመሊስኩም ከምዚ ኢልኩም ብሓንሳብ ምምፃኹም ፅቡቕ ነገር እዩ እቲ ቪድዮ ክእለ ይፀገም የብሉን ገለታት ትሰውን ሲ ኣይኣምንን ነይሩ ገለታት ንሕና እውን ከምኡ ስለዝኾነ ኢና ብዙሕ ኣይተዛረብናን እንኮ ባርቺ ናባኻ ክመፅእ ከለኹ እዚኣ ተሰዲደልካ ስልያ እያ ናትና ኮድ እያ እዚኣ ፈይጥ ኣለኹ በቃ ተፍልጡኒ ኢኹም ኣነ ልብሳኹም ጀሚዕ ኣለኹ እዎ ትማል ወዲ ጀጋኑ በኺ እንደ ሓዲሩ ንጎሆ ከም ዝኸፍት ገረየ ልማዓንቲ ንጎሆ ምድሪ ከም ዝኸፍት ገረየ ግደፎ ኸይትምልሱሉ ኮይስ ንሱ ሓሳዊ ህዝቢ ኤርትራ ካብ ዓይነት ስሙት ዝወሰደ እዩ ኣቑሑ እውን በዓል ሰንኪቱ ከሎ ሕምባሻ ሰንኪቱ ከሎ ተረዲኻ እንታይ ይብል ጓል ሰንኪታት ኣለይ በዓል እኮ ሰንኪትዎ ንነብስስ በዓል ይፀርፋ ንነብስስ በዓል እዩ ዝፀርፋ ተረዲኻኒ እጂ ከዓ ንዓርኩም ሰቂና ከመይ ገርኩም ተዓሪብኩም ትስታይ ክንዘራረብ ኢና ብጣዕሚ ሕጂ ድሓን የሽትቶ ነይሩ ትሕምባሻ በዓል እኮ ዝሰንኩቶ ተረዲኻኒ በዓል ሰንኪቱ የሽትቶ ነይሩ ኣታ ህዝቡ ስድራ ቤትኩም ዘለዎ ስድራ ቤት ኸርየካ ተረዲኻኒ ህዝቡ ስድራ ቤትኩም ዘለዎ ንዝረሳሕ እዚ ሓሳብ ጓል ጀጋንሲ ኣብ ሱዳን ክያ ዘላ ዲ ብልቢ ብለካ ኣለኹ ሲ ኣብ እምነት እዮምስ መወዳእታ ክተፍስስ ምስ ደቀሰስ ኣብ ኣድና ጓል ጀጋኖም ዝእትዉ ብልቢ ብለካ ኣለኹ ሓንቲ ረሳሓደ ዘላተሲ ዘራረቢና ያላ ቻው ኦኬ ማፋደ ቴንክ ዩ ጎጃ ይመችኹም ኦኬ ጋይሰይ